صديقة العصافير. كان الوقت ربيعا والجو منعشا، ورائحة الورود والأزهار تهب من كل فج على المدينة السعيدة. تحرر العصفور من قسوة الشتاء، فطار فرحا سعيدا، قطع الجبال والبحار والوديان والحقول، يحمل زهرة اقتطفها من شجرة برتقال. حط العصفور رحاله فوق شباك حلقة الدار، أخذ يغرد بصوته العذب. انزلقت الزهرة من منقاره الحاد، وقعت بين ضفائر العروس كنزة التي أسعدها الحظ بمرورها آنذاك تحت موطئ قدميه. رفعت كنزة رأسها معجبة، خائفة أن يكون أذى لحق شعرها. رأت العصفور وكأنه يحييها بتغاريده الجميلة. ابتسمت كنزة، مدت يدها تبحث عما علق بشعرها. التقطت الزهرة البيضاء ذات الرائحة العبقة، وضعتها بين كفيها وقبلتها، ثم رفعت رأسها تسأل: من أين أتى العصفور بهذه الزهرة؟ كان العصفور يغرد في حبور، لو لم يخشى صيادا لنزل إلى كنزة يجيبها عن سؤالها. رأت الخالة شامة ما حصل، فسألت كنزة: أتدرين يا ابنتي ماذا تعني هذه الزهرة؟ ردت كنزة: لا، ماذا تعني الزهرة؟ قالت الخالة الشامة وهي تضحك: تعني أن فصل الربيع قد حل، وأن الطيور ستتردد على سطح دارنا، تبحث فيه عن قوتها، وتملأه شدوا وتغريدا. تبسمت كنزة، ومنذ إذ صارت صديقة للعصافير، تحبها وتحمل إليها في كل ربيع حبا وفتات خبز إلى سطح المنزل. والعصافير تحب كنزة وتلجأ إليها مغردة مبتهجة.